اليوم كنتقاسمها معاهم. وبعد المرات كتلقى ناس كيجيو كيسلموا عليك لله والمحبه، ما كتباع ما كتشرى. لذلك هذا واجبي على انني نتقاسم معكم مجموعه ديال المعلومات. وقفت لي لايف لان كيف ما قلت لكم كان عندي غضب كبير على بلادي، وكان عندي غضب كبير على ولاد بلادي اللي ظلموني في بزاف ديال الحوايج. الغضب بدا تينقص شويه بشويه، واخا مازال العلامه اللي عمري ما بغيت نمسحها وعمرها ما تمسح، انما بدا تينزل هذا الغضب. ومن بدا ينزل من الغضب ولات عندي واحد القدره على انني يمكن نحل الكاميرا وندير ان لايف وما نصطنعش الهضره ونهضر بطبيعتي كيف ما ولمتكم وكيف ما عودتكم دائما على انني نخرج ديريكتومون ونعطي ارائي الصريحه الواقعيه بدون فلترات. ونرجعوا لتساؤلاتكم. ميمي يو اس اي مساء الخير. نمجا ما تشكرناش، بالعكس نشكرك avec le plus grand plaisir. سهام مساء الخير. الابيض سوسو مساء الخير. نانا لابيرل اهلا وسهلا. اشرف dove sei situato doc? Sono a Milano per il momento. هشام رامي سبحان من علمك الله يحفظك اخويا. هناء مساء الخير. سفيان جو سوفر دو لاتاك دو بانيك باش نتحيد مني عفاك. اون سوبرب كيستيون اي اون كيستيون اللي كتجيني بزاف في لي زينبوكس. كيفاش نحيد لاتاك دو بانيك؟ لاتاك دو بانيك اي ان سيندروم اللي كيكون ناتج على مرض. لاتاك دو بانيك ما كتحيدش اون ان كلان دوي، ماشي ديك ديالي كنقول لك اجي افيك لا باغيت ماجيك غادي نحيد لك اون اتاك دو بانيك اي بي دوكو غادي تولي بخير. لاتاك دو بانيك ما هي الا نتيجه ديال تراكمات مجموعه ديال التخوفات اللي هي مرضيه اللي كتخليني على انني نفسيتي كتولي اون ايتا داليرت. ملي كتولي نفسيتي اون ايتا داليرت ما كنفكرش في اول حاجه بون je prends des médicaments et puis j'arrête cette anxiété ونحيد هاد لاتاك دو بانيك. وهذه الحاجه كذلك الاساسيه اللي كنت نتحارب عليها وتحاربت عليها. علاش؟ لحقاش كنت ضد لي ميديكامون. بريف لي ميديكامون سون في بور تريتي دي مالادي. الدوايات كنعطيوهم باش نداويو الامراض. انا معاكم وما شاء الله الاطباء على صواب على انهم يعطيو الدواء ملي كيكون عندنا المرض معاكم. انما ما عنديش مرض اللي هو مدوي، او لا عندي مرض ما عنديش مرض اللي هو ناتج او لا اللي خصني ناخذ عليه الدواء، ما كناخذش عليه الدواء. علاش ما كناخذش عليه الدواء؟ لحقاش ما محتاجش دواء. هذه الفكره اللي كنبغي نوصل لكم. منين ما تكونوش محتاجين الدواء ما تاخذوش. لوطو ميديكاسيون ما عندي ما ندير بها. كنمشي للفارماسيان الله يرحم لك الوالدين، ضرني راسي ولا ضرني معدتي الله يجازيك بخير عطيني دواء المعده ولا دواء الراس. علاش كنقولوا هاد الهضره هادي؟ لان كاين ادويه اوسي سامبل كو سواتيل ان باراسيتامول اللي كيمكن مثلا الا خديتو عندي اون هيبرتونسيون ارتيريال او عندي واحد الضغط اللي هو عالي بزاف ممكن يعطيني اون اتاك كاردياك، وبالتالي يعطيني اون اتاك دو بانيك اللي هي نتيجه ديال دقات قلب اللي ولات تيضربوا بزاف اللي ناتجه على صبيب دموي اساسي كبير طلع عندي في الذات ديالي بطريقه اللي هي كبيره بزاف، ناتج على دواء سامبل باراسيتامول بحال دوليبران اللي خديته دون استشاره طبيه ودون الاخذ لي ميزور ديال الضغط ديالي، وبالتالي جي بروفوكي اون اتاك دو بانيك. هادشي علاش نقول لك لاتاك دو بانيك اون الميم ماشي مرض. لاتاك دو بانيك نتيجه لمجموعه من الامراض، نتيجه لمرض، نتيجه لسندروم اللي كيجيني اما عن مجموعه ديال التراكمات النفسيه، مثلا ان شوك ايموسيونيل، ان شوك فيزيك، ان شوك بسيشيك، اما كذلك عن طريق تعاطي مجموعه ديال الادويه دون تصريح طبي ودون مقابله طبيه اللي كتخلي على ان القلب ديالي كيولي كيضرب بواحد النبض اللي هو كبير. وكتعرفوا بان ملي كيولي القلب كيضرب بنبض كبير يعني على ان الصبيب الدموي كيكون عالي بزاف، كيعلى الضغط. الى بروميير رياكسيون الهرمون الرائعه ديال لو ستريس كتطلع
اللي هي l'adrénaline, وبالتالي je peux avoir des attaques de panique d'une manière efficace et très facile. لذلك أخي ما تسألش comment je peux traiter l'attaque de panique باسكو تساؤلها او جوابها واضح. غادي تجي غادي تمشي عند اي واحد اللي ما كيحترمش البلوزه البيضاء ديالو غادي يعطيك دواء. اما انسان اللي تبارك الله عليه قاري وكيحترم البلوزه ديالو غادي تمشي عنده غادي يقلب على السبب ديال هاد لاطاك دو بانيك هادي وغادي يعطيك الدواء الملائم للسبب الا كان عندك السبب ديالو خصو الدواء باش يمكن لك باغ لا سويت هاد لاطاك دو بانيك على انها تمشي اون فوا بور توت. ما تاخذوش لاطاك دو بانيك اون طونك مالادي، انما هي نتيجه لمجموعه من الامراض اللي هي كاينه لداخل. زين برباش الكورتيزول با l'adrénaline. D'abord c'est pas le cortisol, c'est la cortisone avec N. ولا كنتي قاريه الميديسين اللي تبغي تفهمي الكورتيزون سي اون هرمون سورغيناليين اللي ما كتبانش هي الاولى على الفاهمه لحقاش كتبان لورمون سونترال اللي هي l'adrénaline عاد تعطينا لا سيكريسيون او بلوتو لالارم بور لي سيكريسيون ديال لي هرمون بيريفيريك. شحال تيعجبني بنادم اللي كيكون فيه الفهم وتيحس براسو بانه فاهم بزاف. أميمة مساء الخير. الأبيض مساء الخير. مسك ميرسي بوكو. شنو تعليقك على anti nightmares pills؟ مضادات الكوابيس ما هي إلا أدوية اللي يمكن تكون عندها ان ايفي سكون ابل ان ايفي بلاسيبو. شنو هو ليفي بلاسيبو؟ هو ليفي ديال كنعطيك الدواء باش كنوهمك بانه دواء كيداوي باردون، اولا مجموعه ديال الشركات اللي هي فارماسيوتيك كتحاول على انها تعطيك دي بوتيت دوز باش كتربي عندك اون ديبوندونس اولا واحد عدم الاستقلاليه فيما يخص واحد الماده اللي كتولي كتعطاها بطريقه اللي هي كبيره باش تلقى ديك الراحه او تلقى داك لو زون لا زون دو كونفور ديالك dans cette situation là. لذلك anti nightmares for me لعبه. علاش كيجيونا الكوابيس اولا علاش كنديرو دي كوشمار؟ كنديرو دي كوشمار باسكو دماغنا ما كايناش، سي ناتوريل، كلشي كينعس فينا الا الدماغ، غير كيهبط شويه من لي زاكتيفيتي ديالو، وملي كيهبط من لي زاكتيفيتي ديالو كيولي كيبرودوي موان دينيرجي، كيف ما كيولي عندي موان دو فيزيولوجي دو سيكريسيون دو غلوسيد. علاش ما كيبقاش عندي السكريات بزاف؟ لحقاش ذاتي ما كتكونش تاكل ومدخرات ديال الذات ديالي كتكون قليله، الا ملي كتكون المدخرات ديال الذات ديالي كبيره ابري ان روبا كوبيو ولا ملي كنضرب ان بون روبا وكنوض نعس خصني هاد الطاقه هادي فين تمشي، وبالتالي الدماغ ديالي ما كيرتاحش كيولي كيبرودوي اكثر. من كيبرودوي اكثر هاد الطاقه كيمكن لها تمثل في مجموعه ديال الكوابيس في الدماغ ديالي. سي تو سامبل كو سواتيل. لذلك عوض ما نفكر كيف ما قلت لكم على انني نجي نفكر او لا نداوي لا كونسيكونس، نداوي لا كوز. عوض ما نمشي نفكر ناخذ شي حاجه ضد الكوابيس، ناخذ شي حاجه اللي غادي تخليني على انني يكون عندي نوم هادئ باش نعس مزيان وما يبقاوش عندي الكوابيس. شنو التعليق ديالك على الهرمونات عند البنات اللي ما منظمينش؟ سؤال مهم جدا وشكرا للاخت اللي طلقات هذا السؤال هذا. لو syndrome d'Asperger, oui, on en parlera après. Le syndrome d'Asperger qui est en lien avec la maladie, plutôt ماشي la maladie ضراب طيف التوحد. البنات كاين اللي كتولي عندها العاده الشهريه ديالها غير متوازنه. Première des choses, je vais prendre des hormones. بنات اللي كتبغي تقطع شويه العاده الشهريه ديالها الله يحسن عواني، جو نو سوي با لا بور جوجي باسكو باغا تكون عندها علاقه جنسيه اولا باغا تمشي لشي مناسبه، الي جو برون دي هرمون مزيان. جو با افوار سيت ايفي ملي كتقولي لي بان غادي ناخذ دي هرمون اي بي غادي تقطعوا عليا بزاف ديال الحوايج اولا غادي
غادي يولي ما تبقى تولي عندي العاده الشهريه ماشي هي هذيك. Mais il faut savoir que les hormones, et surtout les hormones sexuelles, les oestrogènes et les progestérones, ont ce qu'on appelle une sécrétion centrale. شنو هي la sécrétion centrale؟ الدماغ عن طريق منظومه كيولي كيعطي لي كوموند ديالو باش لي ترامب او لي زوفير ديالك مع لوتيروس يفرزوا مجموعه ديال الهرمونات. ملي كنولي كناخذ الهرمونات خارج الاطار الفيزيولوجي ديال هاد لي سيكريسيون هادي، كنولي واحد الانسانه اللي هي كدير خلل في الوسيله ديال الكونترول اللي عندك مع الدماغ ديالك باش يولي سيكريتي هاد لي هرمون بطريقه اللي هي ملائمه وبطريقه اللي هي اوتوماتيكيه. عندنا في لو فونكسيونمون فيزيولوجيك ديال الذات ديالنا سكون ابل ان فيدباك نيجاتيف. شنو هو لو فيدباك نيجاتيف؟ هو الطريقه ديال لا كوموند ديال لي سيكريسيون ديال لي هرمون بواحد الطريقه اللي هي مشقلبه. ملي كنولي كنعطي لي هرمون بطريقه اللي هي مشقلبه، بغينا تنلغج في لي هرمون سون انديكاسيون ميديكال، j'alterne ce phénomène de feedback négatif et du coup je commence à ne plus avoir des commandes vers le centre pour sécréter des hormones dans ce cas de figure. Évitez la prise des hormones, chère jeune fille et chère jeune femme. Pourquoi? Parce que c'est le premier facteur de le cancer, premièrement. Deuxième facteur, les troubles menstruels. Troisièmement, c'est un facteur d'infertilité et de stérilité. Quatrième des choses, c'est un facteur de risque pour les cancers de sein. Et bien d'autres. Non, je parle d'éviter sans indication médicale. Une indication médicale, يعني باستشارة طبية ناخذ الهرمونات عند المرأة. دون استشارة طبية ما ناخذش الهرمونات. حاولوا على انكم تيفيتيو تاخذوا الهرمونات باش تنقصوا من العاده الشهريه او لا تبلوكيو العاده الشهريه، لانكم كيف ما قلت لكم وشرحت لكم فيزيولوجيا كتخربقوا السيستم ديال الفيدباك نيجاتيف، وبالتالي لي زوفير اللي كيكون عندهم ان سينيال دالارم اللي كيطلعوا لدماغكم، لان العقل المدبر هو الدماغ، هو اللي كيخليكم على انكم تفرزوا هاد الهرمونات هادي، كيولي عنده واحد الاضطراب وبالتالي ما كيوليش كيفرزها بطريقه اللي هي طبيعيه. Je vais prendre la dernière question. Déjà 50 minutes. Ton avis sur les suppléments alimentaires des vitamines C et magnésium? Très bonne question aussi. Les vitamines, les vitamines qui يسهلوا للمكونات الغذائيه اللي كناكلوا على انها تابسورب داخل الجهاز الهضمي ديالنا. سي اون شوز تري امبورطون. اللي تقول لك انا ما كناكلش مزيان كناخذ شويه ديال لا فيتامين سي باش كيمكن لي يعطيني شويه ديال القوه. غلط. الا ما كنتش كناكل مزيان ما تكونش عندي القوه. ملي كنقول لك كناكل مزيان ماشي انني كنغلق. كناكل مزيان هي انني كناكل متوازن. خصني ناكل مزيان متوازن وناخذ بعض المرات دي فيتامين الا شفت راسي بان الجهاز الهضمي ديالي اللي كتوقع في النيفو ديالو مجموعه ديال لي زابسوربسيون واللي كتبدا من لوزوفاج وانتم هابطين باسون بار ليستوما vers le duodénum vers l'intestin grêle اللي كيميزوري بلوس دو 11 متر vers le colon اللي هو المعي الغليظ حتى لو ريكتوم. هاد لونسامبل ديال الجهاز الهضمي اللي كيبدا بيان ايفيدامون من الفم كيف ما قلت لكم، الفم لوزوفاج ليستوما le duodénum, par la suite on a l'intestin grêle اللي قلت لكم فيه اكثر من 11 متر et puis le colon et puis le rectum. هنا تتوقع مجموعه ديال الامتصاصات ديال مجموعه ديال الاغذيه اللي كناكلوا غير شاك نيفو ديال الجهاز الهضمي كتوقع فيه امتصاص. كاين اللي كيتمتص فيه الماء، كاين اللي كيتمتص فيه الاملاح ديال شنو كتاكلوا، كاين اللي كيتمتص فيه لي فيبر، كاين اللي كيتمتص فيه لي بروتين. وانتم غادي الفيتامينات كتلعب الدور على انها بحال البغلي ديال البني كيفيكسي. اما خديت لي فيتامين وانا ما كناخذش une bonne alimentation, ça ne sert absolument rien du tout. Le magnésium. قلبي تيضرب بزاف خصني ناخذ شويه ديال المغنيسيوم. سي فو مدام و مسيو، باسكو ملي كيكون قلبي كيضرب بزاف جو ني با بوزوان دو مغنيسيوم. ملي كيكون قلبي كيضرب بزاف خصني نقيس لو بو ديالي اولا، خصني نقيس الضغط ديالي،
خصني نقلب القلب ديالي à travers une auscultation cardiaque et بعد المرات je peux aller très loin pour faire même des analyses médicales pardon. هي انني نقلب الملحه ce qu'on appelle un ionogramme sanguin. كنقلب على الصوديوم، كنقلب على البوتاسيوم، كنقلب على لو كلور، كنقلب على لي بيكربونات، كنقلب على مجموعه ديال المكونات اللي كتخليني علاش هذا القلب هذا كيضرب بزاف، واش كنعطيه ملحه بزاف، واش ناقص له الملحه، واش ناقص له كذا، واش ناقص له كذا. ما كاينش غير المغنيسيوم اللي فين ما توقع شي حاجه الي جو برون لو مغنيسيوم. évitez de prendre et d'aller dans ces actes commerciaux اللي كيخليكم على انكم تعاطوا مجموعه ديال المسائل. علاش؟ لحقاش لا المغنيسيوم مزيان باسكو صاحبتي دارتو، باسكو جارتي دارتو، الا كانت مع راجل والله الا لقات عليه الراحه. سي دي فوس بريسكريبسيون اللي كيمكن يكون عندهم واحد التاثير اللي هو جد سلبي فيما يخص الصحه ديالكم اي سورتو الصحه الجسديه اللي كتاثر بطريقه اللي هي كبيره بزاف على الصحه النفسيه ملي كيكون عندكم خلل في الصحه الجسديه ديالكم. اقول قولي هذا وكنقول لكم مع السلامه. نحاول على انني ان شاء الله نبدا نتلاقى بكم اسي سوفون في لي لايف. كنتمنى لكم ليله سعيده، توحشتكم بزاف énormément et vous ne pouvez pas imaginer aussi كيف ما توحشتوني moi aussi توحشتكم بزاف. وغادي نتلاقاو ان شاء الله بزاف et assez souvent في les lives et surtout sur la chaîne YouTube parce que كنفضل تنكون en mode avion ما كيعيطي حتى شي واحد et personne ne me dérange quand je fais le live. ليلتكم سعيده et puis au revoir de ma part et de la part de Rita. Dis au revoir chérie. Dis au revoir. On fait au revoir. Dis au revoir. On va faire au revoir. Viens. Fais au revoir chérie. Fais au revoir aux gens. Dis au revoir. ما بغيتيهمش؟ Dis au revoir. Dis au revoir. Ciao. Ciao. Au revoir. Au revoir. Ciao. Ciao. مع السلامة، ليلتكم سعيدة.